اسمعوا أيها الأحبة، لما خرج الحسين لكربلاء رضي الله عنه وأرضاه ممن لحقوه في الطريق خوفا عليه ناصحين متكلمين معه من؟ عبد الله بن عمر بن الخطاب، عبد الله بن عباس. لكن الحسين رضي الله عنه وأرضاه خرج لإحقاق الحق وإبطال الباطل. الحسين خرج إلى كربلاء لنصرة الحق والدفاع عن الحق ولإنكار المنكر، ووقف في وجه طغمة من الظالمين الغاشمين المعتدين، قتل شهيدا رضي الله عنه وأرضاه. وفي يوم مقتل الحسين حصلت العجائب وظهرت الغرائب، منها ما قال ابن سيرين رضي الله عنه: ظهرت حمرة في السماء لم ترى حتى قتل الحسين. في النهار احمرت السماء وظهرت النجوم. وفي يوم مقتل الحسين كانوا إذا رفعوا حجرا من الأرض وجدوا دما تحته. وأيضا الذين اشتركوا في مقتل الحسين الله انتقم منهم وعجل عليهم العقوبة في الدنيا قبل الآخرة، فمنهم من مات ظمأ، منعوا الحسين أن يشرب من الماء وهو على ضفة النهر، بل أو أن يستقي لطفله الرضيع، منعوه من ذلك. هؤلاء الخبثاء، هؤلاء الظلمة، هذا ابن بنت رسول الله، هذا حبيب الله، هذا حبيب رسول الله، هذا حبيب علي وفاطمة، يمنع من الماء، يمنع من الماء وقد نبع الماء من بين أصابع جده المصطفى. منهم من مات ظمأ، ومنهم من احترق فمات، ومنهم من قال أنا اشتركت في مقتل الحسين فما أصابني شيء، صعق فمات. ومنهم من اسود وجهه في الدنيا قبل الآخرة. هؤلاء ماذا يكون جوابهم يوم القيامة إذا رأوا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ماذا يقولون لفاطمة؟ ماذا يقولون للسيدة فاطمة رضي الله عنها؟ منعوه أن يرد الماء في من ورد، وأن يرحل عنهم إلى بلد، وسبوا أهله وقتلوا الولد. ما هذا حد دفع عن الولاية، هذا سوء معتقد. نبع الماء من بين أصابع جده فما سقوه من الماء قطرة. وكان الرسول من حبه للحسين يقبل شفتيه ويحمله كثيرا على عاتقيه. ولما مشى طفلا بين يدي المنبر نزل النبي إليه فاحتمله ورجع إلى المنبر. فكيف به، أي برسول الله، فكيف به لو رآه ملقا على أحد جانبيه والسيوف تأخذه والأعداء حواليه، والخيل قد وطئت صدره ومشت على يديه، ودماؤه تجري بعد دموع عينيه، لضج الرسول مستغيثا من ذلك ولعز عليه. وروى الطبري في التاريخ أن السيدة زينب لما خرجت من خدرها في كربلاء، لما خرجت من خيمتها ورأت الحسين، رأت هذا الإمام الطاهر العظيم الشأن مقطع الأعضاء، ملقد على التراب، ودماؤه تسيل بمنظر يمزق القلب،
يدمي القلب قبل العين. ماذا فعلت زينب؟ ماذا فعلت زينب البطلة في كربلاء؟ جعلت تستغيث برسول الله، جعلت تستغيث بجدها محمد وتقول: يا محمدا، يا محمدا، صلى عليك ملائكة السماء، وهذا الحسين مقطع الأعضاء مرمل في الدماء، وبناتك سبايا وذريتك مقتلة تسفي عليها الصبا. يا محمدا.